بسم الله. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ انا النهارده هكلمكم في موضوع غير طبعا المواضيع اللي بتكلم فيها على طول. انا حابه بس الفت نظر الجماعه اللي انا بشترك معاهم وبتعاون معاهم وما بسيبش بصراحه، يعني قناه اللي ما بشترك معاها وبدخل معاهم بس وبتحاور معاهم وبشارك معاهم دايما. احنا يعني المفروض هنا احنا على الخير والشر مع بعض. الخير هيعم علينا والشر هيضايقنا وهيزعلنا، انا بحاول على قد ما اقدر، اللي انا طول ما انا فاتحه داخله معاكم بس مباشر، داخله معاكم بدخل قنواتكم، بدخل واشارك واتفاعل وكده. انا دلوقتي ملاحظه ان انا العداد بتاعي واقف بقالي يومين دلوقتي او اكتر. بلاحظ بس ان في تعليقات لكن مفيش نسبه مشاهده خالص. ولو في نسبة المشاهدة على فكرة مجرد ان انت فتحت بس كده وبصيت على القناة بتاعتي دي ما تنفعش على فكرة. انت كده فين ضميرك؟ فين ضميرك اللي انت فتحته وبصيته بس؟ وانا تعبة نفسي وبقعد واتفرج لمدة من 5 دقايق ل10 دقايق على حسب فيديو كل واحد او كل قناة فيكو، وبشارك معاكم. والله العظيم انا بشارك وبقول في الاخر لله. كل ما افتح قناة وببص عليها واتفرج عليها بشاهدها للاخر، بقول لله لله. عشان ايه؟ في الاخر كل ده هيرجع لي انا ويعود لقناتي وربنا يسترها معانا. بصراحة انا اتفاجئت ان انا عدادي واقف بقاله اكتر من يومين دلوقتي، يعني معناه اللي انتوا بتخشوا روتين تدوني تعليق وتطلعوا تاني تجروا. لا يا جماعة، والله كده حرام، كده حرام. طب انا بشارك معاكم ليه؟ انا للاسف دلوقتي انا هضطر اللي انا القناه اللي مش متفاعله معايا بصراحه. هم 50-60 قناه متفاعله معايا وشغاله معايا، ما عارفين نفسهم كويس. انا بعلق عندهم وبخش عندهم وبكلمهم، وبعد ساعات بعمل بدل التعليق اكتر من تعليق. دول اللي انا هتابع معاهم وهيفضلوا معايا. للاسف انا هلغي كل الاشتراكات اللي مش متفاعله معايا نهائي. هشوف وهبص وهدور. ان معلقتيش معايا من 5-6 فيديوهات قبل كده، انا هبدأ اللي انا اشيل كل ده. للاسف انا هلغي اشتراكي مع القناة اللي مش هتتفاعل معايا خالص، لان بصراحة هو حقي يعني. ما تضغطونيش نفسيا ان انا اتابع واشارك وازودكم وانتوا في الاخر توقفوا لي العداد بتاعي بسبب قلة المشاركة. ما ينفعش كده، ما ينفعش كده، وما تزعلوش مني. انا دلوقتي انا هوقف اشتراكي معاكم. هبدأ دلوقتي اللي انا هنزلهم واحد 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 على اخر ان شاء الله، على اخر اليوم هكون نزلت. اللي مش متفاعل معايا ما يلزمنيش خالص. احنا دلوقتي بنتعاون مع بعض وبنشارك بعض وبنرفع لبعض. احنا بنساعد بعض عشان نعمل قنوات محترمة. هنرفعها دلوقتي للامان، وبعد كده يا ست كل واحد يعمل اللي هو عاوزه. لكن ما بتتعاونوش يبقى لازمتها ايه؟ ضحكت عليا ودخلت قناتي ليه من الاساس؟ يبقى ملهاش اي لازمه. انا لما ابدا بدايه جديده احسن 100 مره من ان انا اشارك في قناه ملهاش اي لازمه خالص وما بتتعاونش معايا وما بتشاركش معايا. بصراحه ملوش لازمه ان احنا نقعد نعيد ونزيد كتير في الكلام. انا هبدا من النهارده هخصص كل يوم ساعة او نص ساعة على حسب وقتي، وابدأ انزل في قنوات هقلب فيها كويس عشان ما اظلمش حد برضو. انا هقلب في القناة، لقيتك شغالة معايا اهلا وسهلا، ما لقيتيش شغالة معايا بس والله احنا حافظين بعض على فكرة من كتر ما احنا شغالين. انا بالي دلوقتي شهر ونص او اكتر انا شغالة دلوقتي تقريبا. انا حفظت خلاص القنوات اللي بتتفاعل معايا، بدخل لهم اوتوماتيك وهم بلاقيهم داخلين عندي بيحرجوني بصراحة. وفي ناس غصب عني ببقى في الوقت اللي انا بنام فيه، انا بنام بدري، في الوقت اللي بنام فيه ما ببقاش اتابع البث بتاعهم او اتابع الحضور بتاعهم. طبعا هو عشان صيف والناس بتتابع والناس بتسهر، بس انا للاسف انا ما بسهرش السهر اللي هو. وبعدين تاني حاجة انا ما بقدرش اتابع عشان عينيا برضو، لان التليفون يا جماعة والله العظيم اضاءته صعبة قوي قوي على العين، وخصوصا انا عندي حساسية في عيني ومتبهدله جدا الفتره الاخيره ديت من الحر وكده. فانا ما بقدرش ابص في التليفون كتير، بيتعب عينيا قوي بجد وبيعمل لي صداع، بيعمل لي زغلله في عيني. فانا ما ببقاش قادره اتابع بقيه اليوم، بس مجرد ما بصحى بدري بشوف انتوا عملتوا ايه، اشتغلتوا في ايه، القنوات بتاعتكم عملت بس ما عملتش بس، بحاول اعلق، بتابع والله بتابع كل ده. وهو ده واجبنا عشان نرفع بعض ونساند بعض.
وربنا يوفقكم يا رب. كل قناة بادئة جديدة زي كده او قبلي بشوية او كده او لسه ما عداش عليها سنة، باذن الله ربنا يوفق الجميع يا رب. وده الموضوع اللي كنت حابة اتكلم فيه، ولسه هكلم فيه على فكرة. كل شوية هقول ان كان في خاطر جوايا هقول، مش هكتم على فكرة ومش هسكت. انا من حقي ان انا اتكلم. انا حاولت ارفع امبارح بس ما عرفتش بصراحة. ما عرفتش، محدش تابع معايا، ما عرفتش فيه صوت ما فيش صوت. انا اول مرة اعمل البث وما حدش تابع معايا خالص. ما فيش غير نادو هو اللي تابع معايا بس ما ردش عليا في صوت ولا لا. فللاسف انا عارفه انه ما كانش ليه اي لازمه ومسحته البث اصلا، لاني مش عارفه اشتغل فيه وعاوز اكتر من تليفون معايا واعرف اتابع فيه. فما تزعلوش مني يا جماعه، اللي هيلاقيني لغيت الاشتراك بتاعه ما يزعلش مني، لان هو ما عملش معايا الواجب عشان انا كمان اعمل معاه واجب. ولحد كده انا هقف وبعدين هرجع اتكلم معاكم تاني وهنكمل باقي الخواطر اللي جوايا، لان بصراحة ما عادش الموضوع يسكت عليه خالص. ومع السلامة.